السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد ان شاء الله. اليوم غادي نخدموا جوب طغوات ابلي لاتيرو. كيفاش داير هذا الموديل؟ جوب غاديه طغوات، يعني ما عريضاش وغادا طغوات، غادا نيشان فيها دو بلي لاتيرو، يعني دو بلي هنايا، دو بلي بلاحظ بعضياتهم، ولكن هنا مخيطه، هنا كتجي صاغه على الكور، والكل لتحت هادو كيبقاو لي بلي هنا محلولين، كيكون هنا الموفمون هنا لتحت الخياطه حتى تحت هنا، كنديروا لي بلي وتنخيطوهم من هنايا من هاد القنيت من الفوق لتحت. دونك داكشي كنسميوهم لاتير، يعني كيتخيطوا من هنا ديال الفرون ماشي مسمينهم هكا. دونك اش كنديروا؟ كنحطوا الخيطه حتى هنا، وهنا كيجيونا دو بلي. هذا هو الموديل. نشوفوا دابا كيفاش غادي نخدموا الطريقه ديالو. لا جوب كنحتاجوا لي باس كارطوني كيف ديما، اي موديل كنا كيكون غير متماثل من هنا ومن هنا، ماشي بحال هاد الجهه ماشي بحال الجهه الاخرى. دونك كنحتاجو ديما نطراسيو لا باس كارطوني بلا، كنعاودو نقلبوها بحال هكا باش كتجينا كامله مرسومه، الدوفون كامل قدامنا، باش كنخدموا الشكل غير متماثل، ما تيكونش بحال اليمين بحال اليسار. دونك غادي نبداو. انا ديجا هنا طراسيتها، غنشرح لكم. ها هي طراسيت هذه بلا باسي داكشي كامل، وعاود قلبتها وطراسيتها كلشي. هنا لا جوب كما كتبان لكم هنا، بلا متحركه طويله. لا باز اللي خدامين حنا فيها شي 60 سنتيمتر غادي نفصل غير حد لي جونو هنا. حنا بغينا نفصل شويه تجي نازله، دونك تنعبروا بالمتر شحال بغينا. انا هنا في الموديل خدمت زدت هاد القياس ديال المسطره، زدتو باش تجي نازله على لي جونو، تجي شويه طويله بحال اللي عندنا في الموديل. دونك مشينا ليها ضغوات، ما مشيناش لا في ولا مشينا ضغوات. دابا غادي نحددو فين كاينين لي باس كما كتشوفوا كاينين ها الميديو، هذا هو الميديو. دونك لي باس كاينين هنا، لي بلي حدا لي باس بلاصتو. واش كنديرو؟ كنجبدو بلاصه لا باس وكنطراسيو خط طول هادي لا باس. دونك الميديو د لا باس كملت الخط طول. شنو غادي ندير دابا؟ هادو هما رؤوس لي باس، فوالا. هادي غير هاد لي دو تريونغل حيدتهم بالمقص. دونك هاد الطول ديال المسطره، هاد الطول ديال الوسط ديال الباس، غادي نشد المسطره وغادي نلاقي هاد القنيت بحال تنقول حنا ديما 1 2 3، نلاقي هاد الواحد مع الاخر د لا جوب باش نحيدو لا بانس ومنطون يجينا بلي، تجينا شويه من التحت، تجينا هي هذيك غير الفوق. هادي ناخدو منها كما تنصبها هكا، وهنا كذلك. ثلاثة مع لو بور ديال لا جوب التحت ديالها، غادي نحيدها. انا بغيت لي بانس يتحيدوا، دونك هما هاد القياسات هادو لا نقص نقطعو هاد لي بور هادو كاملين نحيدوهم هنايا. هاهما حيدناهم. غادي تجي مايله ولكن غير شويه ماشي بزاف باش نحيدو لا بانس. هذا هو الجهد باش نحيدو لا بانس. انا دخلت فيها هكا
هاد البلاصه هادي هي بلاصه البلي الاولى. في البلي الثانيه غادي نشوف نكحزوها شويه باش نطراسيها. مثلا هنا انا كتب لكم كاع دوك لي سنتيمتر غادي نكحزوهم. هنا مثلا نكحز غير سنتيم، ندير غير سنتيم صافي ونطاسي. عاوتاني عبرت سنتيم من هنا، عبرت سنتيم على هاد الخط اللي قطعنا حيدنا منه لاباس. عاوتاني غادي نحيدو بالمقص، غنحاول نحيدو بشويه. دابا حنا شنو درنا؟ جوج فتحات فين غيجيونا هاد لي بلي هادو. هاد الفتحه الاولى فتحتها ودابا تندير الثانيه. الاولى حيدت لاباس ولقيتها مع التحتاني ديال لاجوب. الثانيه كحازيت بسنتيمتر حدا، كحازيت بسنتيمتر حدا هاد لو بور هذا اللي كندير. دونك كنبداو دابا فوالا نبداو نلصقو. دابا حنا كنخدمو دابا نلصقو هاد البارتي الاولى. فوالا صافي هكدا بسم الله. ندوزو لا ديزيام بارتي. دابا هنا بلي قلنا هاي بلي بلا، ها هادو دو بلي بلا مخيطين، هادو دو بلي بلا مخيطين من هنا. هي بلي بلا هي فالور دو بلي فوا دو، بمعنى بغينا مثلا دو فاغ اكزومبل، بغينا 2.5 نضربوها في جوج غتعطينا 5 سنتيمتر. دابا غنخليو 5 سنتيمتر باش تعطينا بلي فيها جوج جونس. دابا هنا انا غنخلي نعتبر ان هذه هي، نعتبر ان هذا القياس هذا هو دايرين صافي. كنعبرو من هنا لهنا عاوتاني من التحت للتحت وندير خط، نعبر جوج جونس في جوج جونس، هي جوج جونس في جوج ضربت في جوج القنيط، جوج ديال لي بوند. هذه هي بلي فوالا. هادو لاباس واخا كبيره راه فيها غير واحد انيدمي، واخا تنهبطو ضغواط من هنا لهنا كتجينا مايله غير شويه. المهم حيدنا لاباس هكا. غتلصق دابا لابارتي الثانيه، داك السنتيم اللي خلينا ما بين البلي والبلي غير سنتيمتر. ما خليتش بزاف باش ما يجيوش مبعدين. نسطر واحد السطر فوالا نقاد الطول لاجيب هادشي هنا. تكون عندنا تكون عندنا الوراق كبار وداكشي تنخدمو بالبابي دو سوا. هنا كنلصقو بسكوتش الى اخره. نزيدو دابا كنخدمو البابي دو سوا باش مكنضيعوش الباطر. كنخدمو هاد لي طروك اللي كنقطعو لي ترانسفورماسيون كنخدموهم فوق بابي دو سوا. لي باز نخدموهم او لي كور لي باترون اللي هما مفيهمش الترانسفورماسيون، مفيهمش التقطار والصاق وهذا كنخدموهم فوق الباترونيشن. دونك دابا اش كنديرو عاوتاني هاد لي دو بوند كنقطع نطراسيهم ونعبروهم فوالا. نديرو ايدين اخرى نعاود نطراسي. فوالا
دونك ها واحد، ها جوج، ها واحد، ها جوج. ها البلي الاولى هي هاد لو دوفون. ها البلي الثانيه هي هادي. دابا غنقطع نلصق لا بارتي اللي بقات ديال لا جوب. صافي تجي زوينه بزاف، كتجي مجموعه من الفوق ومن التحت، كتعطينا الفوليوم. ملي كنبغيو نخيطو هاد لاجوب كتشوف، نبغيو نخيطو هاد لاجوب، كنتنيو لي بانس ديالنا بالمصلاح، لي بلي ديالنا بالمصلاح هنا كنتنيوهم وكنصلحو، وكنحددو فين بغينا نديرو لا كوتشور. مثلا انا بغيت نديرها هنايا، دونك حاد هنا كنطراسي، هنا غنحبس لا كوتشور من هنا لهنا. صافي، وهذه كيبقى تعطينا الفوليوم شحال ما بغينا، بلي 3 بلي شحال ما بغينا نزيدو حتى بلي اخرى يجونا 3. كل ما جاونا هنا لي بلي كثر، كل ما جاتنا هنا في التحت جانا الموفمون في لاجوب لتحت، في المشيه كتجينا الموفمون، كتجي زوينه بزاف. دابا غادي نطراسي، كنكمل لودو. فوالا ها لودو تزو، ناخد دابا لودو ديالي نطراسي. لودو خلاص عادي، فيه تنديرو السلسله ولا في الجنب هنا في الكوطي. نكمل نزيد نفس هاد العبه اللي زدت هنا نزيدو هنا. دونك تنطول هادي، كنطراسي هنا فيه تنجمع دابا كلشي. حرص لاباس تنجمع لاباس سالينا. فوالا السمطه ديما كنديرو تور دو طاي. السمطه ديما فيها تجي بون طويله، فيها تور دو طاي بليس 2 سنتيمتر ديال السلسله ديال فالوت كونتور. وهنا في العرض ديال السلسله ديما كناخدو لارجور ديال لا سانتور، العرض ديالها زائد 2 سنتيمتر، هي اللي كتخيط من التحت من هنا ومن هنا باش كتشد لاجوب، كتجي دايره هكذا. دونك صافي نديرو دابا كلافات. كنعلمو لي بلي هنا في الوراج، مثلا حنا لي بلي بغينا نتنيو هاد الجهه. دونك هاد الراس كنجيبوه لهنا، هاد الراس تيجي عند باش كتسنى هكذا. هذا تيجي عند هذا يكون بلي بحال نطراسيو هنا. درنا غير هنا، شوفوا كومون نطراسيو هاد القناص هذا، نطراسي هنا. دونك هذا واحد، ها جوج، هادي كنتنيوها لهنا، كنديروها كنتني لهاد الشيء هكا. دونك هاد لي دو كولون هنا هما هادو. دونك بهاد الطريقه هادي كنخرجو البلي. هاد الشيء هادي كتنى عندها هادي بحال كنحددو لو السونس فين بغينا نتنيو.
هانتوما فوالا. وتتخيط هنا كنجيو كنخيطو هنا ونحبسو فين بغينا، على اساس حنا نحبسو في هاد البلاصه هادي هنا باش هنا يبقى لنا الصايه محلوله. كنحبسو حد هنا لا كوتشور كنحدد نحبسو هنا. كتجي هنا خياطه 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 عاوتاني هنا فين تنخيطو هاد القنت هاد الراس البلي هو اللي تنخيطوه. كتجي هنا كوتشور. دابا نكمل لا جيب ديالي هنا لاباس خلاص تتخيط. انا غادي نحط لكم في الجروب الصوره ديال الباطخ. صافي دابا ندوز دابا للدار. الباس تخيط صحيح. دونك هذا اليدو هذا الدوفون تتقطع فوا ان، تتقطع مرة واحدة تتقطع فوا ان، يعني الثوب تنقطعو غير صفحة واحدة دوفون هو كامل. وهذا تيتقطع فوا دو، بمعنى كيتقطعو هنا جوج، تيكون هاد الثوب متني على جوج، ولكن هنا غير صفحة واحدة ديال الثوب. تقطع من هاد القنت هذا فوا دو، وهذا كامل فوا. هادي كتسمى جوب بغواط ابلي لاتيرو، بمعنى لي بلي من هنا مخيطين. هادي هي الباترون ديال لا جوب ديالنا. كنتمنى تكون وصلتكم الفكره ان شاء الله. اللي عنده شي سؤال ولا شي استفسار غادي نجاوب عليه ان شاء الله في الجروب. ونتلاقى ان شاء الله في فيديو اخر وفي درس جديد.